ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض البوريك بالجبنة. بصراحة طعمه خطير جدا، والعجينة هشة وطرية من جوه، والجبنة بتخلي طعمه غني جدا. وبصراحة ريحته اول ما بتطلع من الفرن حاجة كده تفتح النفس، خصوصا مع كوباية شاي بلبن او قهوة. الجميل ان الوصفة سهلة جدا ومكوناتها بسيطة وموجودة في كل بيت، وتقدري تحشيها باي نوع جبنه انت بتحبيه. ممكن اسطنبولي او اي جبنه، بس طبعا بنصفيها ايه من الميه. نشوف بقى الطريقه مع بعض. اول حاجه انا حطيت كوبايتين ميه، وحطيت 3 معالق سكر، ونص معلقه ملح، ومعلقه بيكنج باودر، ومعلقتين صلصه. هنا حطيت باكت خميره، الباكت اللي احنا بنجيبه ده. بس طبعا ايه، لو انت شاكه في الخميره او كده بتعملي لها اختبار، بتسيبيها كده شويه تلاقيها عملت ايه زي فقاقيع يعني، لو هي مركونه عندك. انما لو هي انت لسه شاريها فاكيد شغاله يعني. وحطيت معلقه بيكنج باودر. بعدين هننزل بنص معلقه ملح ومعلقتين صلصه. طبعا الصلصه اوعي تحطيها في يعني بعد ما تعجني العجينه، لا، الصلصه بتتحط في الاول في الميه. لو انت حطيتها في الاخر او نسيتيها يبقى ما تحطيهاش، لان هي هتلطش منك. بعد كده هنحط معلقة زبدة مع معلقتين زيت. طبعا الزبدة بتدي طعم غني للعجينة، وممكن تحطي زيت بس. وبعد كده بقى ايه، نقلب قلب قلب كويس. وبعد كده بقى ايه، هنبتدي بقى ايه نضيف الدقيق واحدة واحدة. طبعا خلاص احنا اتعودنا وعرفنا، لان كل دي غير التاني. في دي بياخد سوائل اقل، في دي بياخد سوائل اكتر، فاحنا ايه بنريح نفسنا من الكلام ده كله. وبنحط بقى بالتدريج واحدة واحدة. فانا حطيت اهو تقريبا هو اخد مني يعني كيلو الا ربع، يعني الكمية دي اخدت مني كيلو الا ربع دقيق. اهو انا حطيت اول مرة، طبعا بتحس ان العجينة عاوزة دقيق. وبعد كده هنروح رامين المعلقة ونبتدي بقى نعجن بايدينا واديله ايدي. بص، كل ما تعجني وتخدمي العجينة بتديك ان شاء الله نتيجة كويسة، وبيطلع العجينة منك هشة. طبعا احنا بنعجنه وبنخلي العجينة طرية، مش طرية ملزقة، لا، يعني تبقى العجينة نوعا ما طرية. وعشان تختبري العجينة وتعرفي ان هي معاكي كويسة، بعد ما بتخلصي عجن بايدك التانية اللي هي ما فيهاش عجين، بتعجنيها بايدك فتلاقيها ما بتلزقش، تعرفي ان هي ايه بقت كويسة معاكي، ان هي كويسة. هنا بقى ايه، خلاص بعد ما خلصت عجن بسيبها ترتاح حوالي تلت ساعة. مش بنسيبه يخمر قوي، يعني احنا بنسيبه يرتاح حوالي تلت ساعة، لان احنا بنسيبه بقى يخمر بعد ايه ما بنفرده. هنا بعد ما سبت العجينة ارتاحت حوالي تلت ساعة، يعني هنبتدي بقى ايه نكورها كور صغننة كده زي البيضة، قد البيضة كده. طبعا الحجم ده زي ما انت عايزة، يعني عايزة اكبر من كده ماشي، بس هو يعني متعمل كده. فانا ايه هعمل بقى الكمية كلها صغنن كده. انا بوريكم واحدة كمان يعني. طبعا بحاول على قد ما اقدر اخليهم قد بعض. طبعا لو انت عندك ميزان هيسهل معاك الموضوع ده. هنا خلاص بعد بقى ايه ما خلصت الكمية كلها بغطيها، وابتدي بقى ايه عند اول كرة انا عملتها ابتدي افردها. هنا بقى انا جبت الجبنة، الجبنة دي زي ما انت عايزة، دي جبنة فيتا اللي هي بالزيتون. عايزة اي جبنة، اي نوع جبنة يعجبك اعملي بيه، حتى لو اسطنبولي او كده. بس لازم تصفي منها المية عشان ما تبوظلكيش العجينة. هنفرده بقى بالنشابة دي. هو طبعا هو صغنن سهل بقى كده، يعني في ثواني، يعني بتفرد معاكي في ثواني. وهنبتدي بقى ايه نحشي الجبنة كده في النص زي ما انتوا شايفين. مش عارفة انا محتارة بالكاميرا كده ليه.
هنبتدي بقى ايه نلفه على بعضه بالشكل ده كده. لازم تقفليه كويس من تحت عشان ما يفكش منك. بالشكل ده كده طبعا بنروح قلبينه ونعمله بايدينا كده، وهو بيبقى ايه زي ما انتوا شايفين. طبعا بنكونوا محضرين صينية ودهنينها دهنة زيت بسيطة كده، وبنحطه بقى في الصينية اهو بالشكل ده كده، ونحط بقى الجبنة ونلفه بقى زي الرول كده على بعضه، وبنقفله بقى ايه كويس من تحت عشان ما يفتحش مننا. هنا بقى بعد ما خلصت الكمية كلها بغطيه واسيبه بقى ساعة. انا سبته حوالي ساعة لحد بقى ما تقلبص بالشكل ده. الصغنونة اللي بقت قد كده كبرت بقت قد السندوتش. خلاص بعد ايه ما سبته بقى كده بجيب لبن، او لو ما عندكيش لبن ممكن صفار بيضة وترشي عليها كده رشة فانيليا وتدهني بقى بيها الوش. بعد كده بقى هنرش عليه حبة البركة، ولو عايزة ترشي سمسم عادي يعني، بس هما بيحطوا عليه حبة البركة. طبعا احنا عاملينه زي الأفران، لا هو أحسن كمان من الأفران 100,000 مرة. جربوه إن شاء الله هيعجبكم. حطيت بقى أنا على الصينية دي كلها حبة البركة، والتانية ايه حطيت سمسم وحبة البركة. حبة البركة بتبقى جميلة أوي على فكرة في المعجنات، في أي معجنات بيبقى طعمها حلو أوي. طبعا بنسخن الفرن، بس خلي بالكوا لان الصينيه الكبيره دي اخدت مني يعني سوا اكتر يعني الوش يعني، فتبقوا واقفين بقى لما تشغلوا الشوايه تبقوا واقفين جنبيه. بعد بقى ايه ما بيطلع من الفرن، طبعا الافران بتاعتنا بتنشف المعجنات. اول ما يطلع من الفرن غطيه سيبيه ربع ساعه كده بالظبط، هتلاقيه بقى طري جدا منك. يعني اول ما بيطلع تحس انه ناشف شويه، بتغطيه وتسيبيه شويه هتلاقيه بقى طري وهش جدا. بجد انصحكم تجربوه هتحبوه جدا. وسيبوا لي رايكم في التعليقات لو جربتوه. متنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناه لو ما انتوش مشتركين.